الخير عليكم حبيباتي احبائي، معكم شيوة وصفات ام رانيا. كما كنتوا تشوفوا اليوم جيتكم فيديو جديد. Bon، عندي شحال ما حطيت هاد الايامات في les vidéos، خاطرش يعني كان عندي شوية مشاكل هكاك تاع التليفون، حتى بدلت يعني التليفون تاعي، كان فسد لي، خدمته من بعد عاود فسد لي، من بعد جبت يعني واحد جديد باش نقدر نصور به les vidéos كما تعرفوا. على هذيك قلت اليوم نبدا لكم فيديو المشتريات. ما حبيتش ندير يعني فيديو تاع يعني فيديو هذا تاع روتينات وكذا، يعني درتهم بزاف معكم في الفيديو في القناة تاعي. اليوم جبت لكم مشترياتي، يعني نشوفوا واش شرينا في هذا الشهر. كما تعرفوا ولينا نشروه، انا نحب نشري بالشهر باش يقعد لي يعني مده طويلة، des fois يقعد لي حتى شهرين. ن utiliser الحاجة بالعقل بالعقل، وان شاء الله مع هاد الغلا اللي رانا فيه ودا ربي ان شاء الله يوفق كل واحد. كما كنتوا تشوفوا نبداو بال ravitaillement. كما كنتوا تشوفوا هنا جبت، bon هنا جبت هادوما، voilà جبت هنا موتزاريلا. مانيش شافيه على الاسعار، كنت الورقة يعني تاع supérette رميتها، معليش. voilà عندنا هديه، عندنا هدايا، هذا شوية رخيص مش كيما الموتزاريلا. بهذا يعني جبت زوج، هذا يعني شد لي بزاف، هذا مليح الفرماج هذايا، نديرو les pizzas، ال gratin، اي حاجة نديرها les quiches ولا، يعني مليح يذوب و يعني النوعية تاعو مليحة صراحة، خير من يعني الاخرين بزاف غاليين كيما شيدا مكودا بزاف غاليين. بصح انا باش تجي البنه تاعو مليحة ندخل معاه شوية من الموتزاريلا. الموتزاريلا هذه ندير غير شوية باش تشد لي تاني بزاف وقت، يعني كي نحلوها دائما نعاود نديرها في sachet ونغلقها باش ما تفسدليش. voilà كما قلت لكم هادو الفرامج. جبت هنايا هذا المعجون تاع التين، نحب صباح نفطر به، نديرو مع المسمن ولا مع الخبز ولا يجي بزاف بنين. جبت هديه تاع شوكولا غبرة تويسكو، هديه مليحة نديرها تاني يعني في الحلويات. Voilà جبت القهوة، يعني جبت deux paquets وعندي déjà paquet. جبت القهوة هذه. Voilà جبت هذا تاني فرماج يشد لي تاني يعني وقت كبير، نديرو مع يعني des sandwichs ولا نديرو مع كاش يعني غراتان ولا، يعني يكون مليح تاني في الدار. جبت هذه ال tartine تاع التارتينه تاع مارغرين، جبت هذه الصغيرة وجبت هذه الكبيرة. Voilà لقيتهم يعني دايرين عليها promotion. جبت هذه تاني تاع يعني شوكولاتة الطلي. جبت هذه تاني ثلاثة تاع thon، لقيتهم تاني دايرين عليهم promotion. Thon تاع الطوماطيش نحبو تاني في السباغيتي ولا في المقارونات، يجي تاني بزاف بنين. Bon جبت طوماطيش، جبت زوج من طوماطيش الحارة كما كتشوفوا. Voilà يعني اللي تجي في يداني نجبدها. هنا جبت هدايا تاع الميزان، عدس الاحمر، انا نحبو بزاف مع الخضرة، يعني مليح l'anémie مليح لكلش. جبت بالميزان، انا حبيت نجيب بالميزان، يعني جبت كيلو خير من نجيب بالباكيات، الباكيات يعني حيكون شوية غالي. Voilà جبت العدس ال normal. وهنا جبت ما لقيتش بالميزان pois cassés، جبت زوج باكيات كما كتشوفوا صغار. هنا نجو للمقارونات، جبت وحده سباغيتي، voilà هذه سباغيتي، هذه القهوة ال deuxième كما قلت لكم. جبت زوج باكيات قهوة، وحده اوسكار وحده بونان. انا جبت زوج وعندي déjà وحده تاع قهوة البخاري. Voilà هاوليك الفرماج ال deuxième اللي قلت جبتهم، جبت زوج. Voilà هاد ال sachet c'est bon. وهنا جبت هادي paquet vermicelles، جبت مقارون هاد الصغيرة، جبت المقارون هادية تاع اللي تجي مثقوبه في الوسط، هادي نحبها نديرها يعني في الكوشة، تجيب viande hachée تجي بزاف بنينه، يعني ب la sauce rouge ولا بيشاميل، كاش نديرها يعني معاكم. Voilà هاي ديك الطوماطيش ال deuxième كما قلت لكم، جبت deux boîtes. C'est normal. جبت paquet ملح، انا جبت وحده chapelure، يعني ولا عندي الخبز في الدار قلت نخدمو، بصح كي رفدها راجلي دارها في sachet، من بعد باش شفتها قلت له عندي يعني الخبز نخدم la chapelure في الدار خير، قال لي معليش. Donc رفدناها خلاص مش حنرجعها. جبت هذه تاع la chapelure، جبت la crème fraîche وحده يعني نستعملها parce que عندي حبت بنتي دير الكيش كيفي، جبت هذه. انا جبنا paquet تاع طعام تاع البركة كما تشوفوا، paquet تاع متوسط تاع البركة. انا الحاجة يعني نستعملها ما نستعملهاش كل يوم كيما الطعام، ما نستعملوش دائما، يعني خطره في الغراء يعني ما يكونليش طعام بزاف. كيف نجيب هذا paquet كبير نقسموه على زوج خطرات. انا جبت هنايا la moutarde، وجبت هذه تاع جامبو. استنى برك نبني الزجاج تشوفوها، يعني هذه تاع الطوماطيش بزاف عجبتني، يعني الخطيفه كي قعدت يعني عندي بزاف presque شهرين وزيادة. هذه تاع concentrée بزاف تاع جامبو concentrée بزاف، انا نجيبها باش ندير بها يعني les pizzas، وندير بها كي تكون عندي زعما des fois تخلص لي طوماطيش ولا نخليها تكوتي، نزيد لها غير شوية ماء ونديرها concentrée كما قلت لكم، بزاف هايلة. كما كتشوفوا هنايا هامليك ديريها في les pizzas، يعني في الطاجين يكون تحبي يكون بزاف في الغوج، تحبيش يعني فيه بنه تاع طوماطيش مصبره هذيك اللي تجي قاصحة، هذه يعني بزاف هايلة. انا كما كنت تشوفوا يعني الطوماطيش مخدومة بطوماطيش يعني حبات pure يعني، وجاي كما قلت لكم concentrée. انا شفت حاجة يعني ما لقيتش ما نديرها، كاين هذه هاد يعني هاد الماركة اول مرة راح يعني نجربها معكم. جبت paquet بس قلت لا عجبتني جات مليحة يعني نشري منها. Voilà، وجبت هدايا paquet روز، paquet روز صغير. Voilà، هادو بالنسبة لل يعني ال ravitaillement كما تشوفوا. جبت هادوما يعني الكاطو كما تعرفوا كي يكون هكا رايحين نروحو لل supérette، des fois واحد يتشهى كي يكون مع بنتي ولا ترفد هاد العفايس. جبنا الياغورت شوية تاني ما كثرتش، ما كانش اللي ياكل ياغورت يعني بزاف صراحة، ما عندناش حنا الخاطر مع الياغورت بزاف، surtout كي يكون هكا البرد الياغورت ديال فريجيدير بارد ما نقدروش ناكلوه. Voilà كما قلت لكم جبنا هادوما، وجبنا pâté de volaille، يعني كنت نحيت منه شوية. Voilà pâté de volaille كما كتشوفوا، دائما حاجة كي تكون هكا نعاود ندير لها sachet ونغلقها مليح باش ما تفسدش، كما قلت لكم مفتوح هكاك يعني يفسد تمتم malgré في الفريجيدير. هنا غير شاف ال pâté de volaille جا القط ديالي يحب بزاف ال pâté de volaille. Voilà هادو بالنسبة يعني لل ravitaillement. انا من بعد هنا جبت السميد تاع مولا، يعني جبت رقيق مليح يعني للعجين، كما تعرفوش يحب الحاجة سخونة العجين مطلوع كسره، يعني اي حاجة نخدمو بها السميد. الفارينه عندي sachet كبير شريته خطا اللي فاتت، كيف ما تحققش الفارينه هاد الخطا. Bon جبت ثاني هذا تاع غسيل يعني الملابس تاع machine، جبت لايف هذا، وجبت مناديل تاع المطبخ سويتو كما كتشوفوا، جبت هذوما 4، وبطبيعة الحال بيدونة تاع الزيت. Voilà جبت بيدون تاع الزيت، يعني عندي بيدون مازال ما خلاص جبتو خطا اللي فاتت، وهذا زدت بيدون يعني تاع الزيت. زدت كما تعرفوا اللوبيا مقطوعة، ما كانش اللوبيا للاسف، لكن انا وصيت يعني supérette قلت لها جبت يعني خلي لي كيلو باذن الله، ان شاء الله الا جاب يخلي لي كيلو. هنا عندنا مايونيز، وهذه la vinaigrette تاع شلاضه، يعني اللي نديرو بها الشلاضه. هادو بالنسبة يعني للوسمو. وهنا جبت رحت انايا انا نعمر هادو تاع التنظيف، يعني وليت نعمر تخرج لي خير، يعني خير من نشري بالحاجة. هنا الجافيل انا كنت شريته يعني هذا البارح جاني نحيت منه، يعني عمرت بدون تاع الجافيل. Voilà كما كتشوفوا تاع الجافيل. عمرت ثاني ايزيس بدون تاع ايزيس، يعني صراحة الايزيس تاعو بزاف هايل، على هذيك يعني عمرت هذا ثاني صانيبون، عمرت قرعه تاع صانيبون. وهنا عمرت هنا بدون تاع ايزيس. ايزيس تاعو ثقيل بزاف ويرغون bien، على هذيك يعني نجيب من عنده. يعني كان واحد الوقت كنت نشري فيه عيان ما يرغونش même pas مليح، كي اللي ما درنا والو، على هذيك ما كنتش نشري. وهذا كي لقيت يعني هذا ايزيس تاعو مليح شريت بيدونه كيما كتشوفوا. voilà دابا الزجاجات تاعي باش يشدوا لي الشهر complet باذن الله، ولا كيما نقولوا هنا دوكا vacances نجي يعني عندي الاخت تاعي ولا دارنا ولا يعني هكذا، يكون عندي الدجاج يعني مغسول ونحطو في ال congélateur. انا نديرو في ال congélateur، ماني نسحق يعني يكون عندي ضيف جا على غيره ولا يعني نجبد ونطيب على ضربه. هادو هما مشترياتي حبيباتي كما كنتو تشوفوا، شريت يعني كما نقولوا حاجة اللي نقدر عليها، وباذن الله ربي يوفق كاع الجميع باش كما قال واحد كلش غالي صح. شريت ثاني قبل ما ننسى plateau vide صح، يعني فرغتو درتو في الفريجيدير، درتو في الباطه تاعو هذيك الكبيرة، واللي بقى يعني درتو في الباب تاع الفريجيدير. يعني شريت بلاطو باش ما نقعدش نشري بالحبه بالحبه. ان شاء الله يكون يعجبكم الفيديو تاع المشتريات تاع نهار اليوم باذن الله. استناوني تاني، راني حابة ندير معكم مشتريات تاع يعني القش. شريت شوية صوالح لكنني نلم فيه عفايس هكذاك حتى نكملهم كامل وندير لكم بهم فيديو باذن الله. نقول لكم حبيباتي احبائي ان شاء الله يعجبكم الفيديو تاعي تاع نهار اليوم. ما تنسونيش حبيباتي باللايكات، وما تنسونيش بتعليقاتكم، واشتركوا في القناة تاعي مازال ما اشتركش، وكما نقولوا فضلا وليس امرا ديروا لي j'aime باش يطلع لي الفيديو. نقول لكم بقاو على خير حبيباتي، bye bye.